Hello everyone, welcome to my channel. This is محمد سيف ومع درس جديد. النهاردة درسنا هيكون عن شرح وأسئلة Chapter 2 في قصتنا Grace Darling. اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان كل الدروس الجديدة توصلك. يلا بينا نبدأ درسنا. وقفنا في أحداث Chapter 1 لما الانجينز محركات الفارفرشير توقفت عن العمل. طبعا كان الرياح شديدة جدا والأمطار والأمواج وكل ده. بيقول لنا ده حصل على بعد 5 كيلومتر من منطقة اسمها سانت ايبس هيد in اسكتلند. المنطقة اسمها كده. بيقول لنا السفينة كانت متجهة شمالا، ولكن لما المحركات توقفت والرياح كانت جاية من ناحية الشمال، فبدأ ده يزق السفينة عشان ترجع جنوبا مرة تانية. ده بسبب الرياح اللي كانت شديدة جدا. بيقول لنا على بعد 30 كيلومتر جنوب شرق المنطقة اللي هي سانت ايبس هيد كان في مجموعة من الجزر الصخرية كانت قريبة جدا من المينلاند. مينلاند يقصد بها اليابسة أو الأرض الأساسية. بيقول لنا على واحدة من الجزر الصخرية دي كان اسمها لونجستون آيلاند، كان موجود في لايت هاوس فوقيها. في اللايت هاوس دي كان عايش في الوقت ده أو كان موجود في الليلة دي 3 أشخاص. أول شخصية ويليام دارلينج، وزوجته اللي كان اسمها توماسون، وبنته اللي اسمها جريس دارلينج البطلة بتاعتنا. بيقول لنا بس في العادي كان في طبعا الأولاد الصبيان يعني بيعيشوا كمان مع بقية العيلة، ولكن في الليلة دي ما كانوش موجودين لأن هم كانوا على المينلاند في منطقة اسمها بامبرا. فكان الصبيان يعني ما كانوش موجودين في ليلة الحادثة اللي هنشوفها. في حوالي الساعة 7 مساء ويليام دارلينج طبعا الأب يعني طلع على السلالم لحد ما وصل للفنارة أو وصل للبيج آيل لانترن اللي هو الفانوس أو المصباح الزيت الكبير. وطبعا بنته كانت طلعت معاه. بيوصف لنا ويليام دارلينج، بيقول لنا هو كان راجل قوي ونحيف، كان حوالي 50 سنة، بيتحرك بسرعة وبهدوء. كان شايل هو في ايده كاندل، وكان طبعا بيتضير كل شوية يكلم بنته. وكان هو عنده عيون لونها بني كبيرة. بنته جريس كانت شابة صغيرة، كان عمرها 22 سنة، وهي كانت طويلة ما كانتش طويلة ولا كانت قوية. بيقول لنا كانت برضو بنته عندها عيون بنية زي باباها، وكان عندها شعر ناعم برضو بني. البنت كانت شايلة صفيحة زيت في ايد، كانت ماسكة بالايد التانية اللونج سكيرت بتاعتها اللي هي الجيبة الطويلة بتاعتها. وكانت طبعا بتبتسم لباباها وهو بيكلمها. لما وصلوا قمة اللايت هاوس طبعا هما وصلوا لأوضة صغيرة طبعا اللي كان في وسطها البيج لانترن ده المصباح اللي بينور. طبعا لما وصلوا كان الرياح شديدة جدا وكانت مخيفة، وكانوا بيتكلموا بصوت عالي قوي عشان يسمعوا بعض. بيوصف لنا اللي حصل فوق ان طبعا البنت جريس بدأت تحط الايل في قلب اللانترن المصباح او الفانوس ده عشان وبعد كده ويليام الاب نوره او قاده. بيقول لنا لما اللانترن ده بيبدأ يحترق في بيج سيلفر ميرور، مراية فضية كبيرة بتلف ببطء حواليه طبعا عشان تعكس نوره لمسافات بعيدة عشان البحارة أو السفن تقدر تشوف إن في هنا منارة أو فنارة يعني. بعد كده طبعا الجو كان وحش والأمطار كانت شديدة جدا فوق. فالأب بيقول أتمنى إن البحارة المساكين يشوفوا الضوء ده، لأن الليلة دي من أظلم الليالي
لا في قمر ولا في نجوم ولا في أي شيء ما عدا الرياح الشديدة والمطر القوي. البنت كانت طبعا بتتكلم بصوت عالي بتقول له أتمنى إن ما يكونش في أي سفينة قريبة من الصخور دي، لأن العاصفة دي هتحطم أي سفينة تكون قريبة من الجزر الصخرية دي. قال لها عندك حق يا فتاة، ولكن احنا مش هنقدر نعمل أي حاجة أكتر من كده دلوقتي، يلا بينا ننزل نتناول العشاء بتاعنا. نزل الأب والبنت على السلالم، وصلوا المطبخ. كانت هناك جريس's ماذر الأم اللي هي تومسون، وكانت طبعا الأم بتحط العشاء على المائدة. فبتسألهم بتقولهم شفتوا أي حاجة؟ ويليام قال لها لا مفيش حاجة، مفيش غير المطر الشديد. فبتقول شكرا يا أيها الرب إن مفيش حاجة، لأن احنا مش هنقدر نعمل أي حاجة لأي حد الليلة دي. إذا كان هناك في سفينة محطمة ولا حاجة انت مش هتقدر تعمل أي شيء خصوصا إن الصبيان مش موجودين عشان يساعدوك. جريس ردت قالت ولكن يا أمي أبي لازم يحاول ينقذ الناس لأن دي وظيفته، هو ما يقدرش يسيبهم يموتوا. فالأم ردت قالت ولكن مفيش أي رجل يقدر يجدف في قارب لوحده في البحر الهائج ده. عشان كده خلينا نبقى سعداء إن مفيش أي بحارة أو أي سفينة قريبة مننا الليلة دي. ويليام قال فعلا يا جريس خلينا نكون سعداء وشاكرين إن ده اللي حاصل فعلا. وبدأ فعلا الثلاث أشخاص دولت قعدوا في المطبخ على التيبل وبدأوا يتناولوا عشائهم، ولكن في الخارج كان الجو عاصف جدا والرياح فظيعة والأمواج هائجة جدا، وكانت كراشت بتتحطم على الصخور مرة وأكتر وأكتر يعني. ومع الكويستشنز اللي ممكن تجينا في الامتحان على chapter 2، النوع الأول طبعا بيطلب منك answer these questions. Number 1. Where was the forfeiture when its engines stopped? كانت فين السفينة لما محركاتها وقفت؟ بيقول لنا the forfeiture was about 5 kilometers east of St. Abe's Head in Scotland. كانت على بعد حوالي 5 كيلومتر من منطقة سانت إيبس هيد في اسكتلند. Number 2. Where was the lighthouse? اللايتهاوس كانت موجودة فين؟ بيقول لنا the lighthouse was on the Longstone Island. كانت موجودة فوق جزيرة اسمها لونغستون. Who was Thomason? Thomason مين كان Thomason? Thomason was William Darling's wife. كانت زوجة ويليام دارلينج. Who was William Darling's daughter? مين كانت بنته؟ Grace was William Darling's daughter. Number 5. questions ده المفروض where were Grace's brothers? أين كانوا أخوات Grace الصبيان؟ Grace's brothers were in Bambara on the mainland. كانوا موجودين في بامبرا اللي موجودة على اليابسة. مكان. Number 6. Why did William Darling go up the lighthouse? ليه طلع lighthouse? William Darling went up the long stairs of the lighthouse to light the big oil lantern عشان يضيء أو ينور الفانوس الزيتي الكبير. Number 7. How old was William Darling? كان عمره قد إيه؟ William Darling was about 50 years old. حوالي 50 سنة. Number 8. How old was Grace? Grace نفسها كان عمرها قد إيه؟ Grace was about 22 years old. 22 سنة. Number 9. How did Grace look like? كان شكلها عامل إزاي؟ Grace was a young woman. كانت شابة.
She wasn't very tall or strong. ما كانتش لا طويلة ولا قوية. She had big brown eyes and soft brown hair. كان عندها عيون بنية كبيرة وشعر بني ناعم. Number 10. Why did Grace and her father have to shout to hear each other? ليه كانوا لازم يصرخوا وهما بيكلموا بعض؟ Grace and her father had to shout to hear each other because of the noise of the wind and rain. بسبب الضوضاء بتاعت أو الصوت العالي بتاع الرياح والمطر. Number 11. Where did Grace put the big lantern? وضعت الفانوس الكبير فين؟ Grace put the big lantern in the middle of the room. في منتصف الحجرة. بنكمل. Number 12. Why wouldn't William do anything if there was a shipwreck? ليه ما كانش هيقدر يعمل أي حاجة لو كان في هناك سفينة محطمة؟ William wouldn't do anything if there was a shipwreck because his boys aren't there to help him. عشان أولاده الصبيان ما كانوش موجودين عشان يساعدوه. مع النوع التاني من الأسئلة اللي هي complete the sentences. Number 1. The Forfarshire was about 5 kilometers east. كانت موجودة شرق إيه؟ طبعا east of St. Abe's Head in Scotland. Number 2. The lighthouse was on. كانت موجودة على the Longstone Island. Number 3. Thomason was William Darling's wife. Thomason كانت زوجة ويليام دارلينج. 4. Grace was William Darling's كانت daughter ابنة ويليام دارلينج. Number 5. Grace's brothers were in Bambara on the main island. كانوا اخوات جريس موجودين في بامبرا على اليابسة. Number 6. William Darling went up the long stairs of the lighthouse to light the big oil lantern عشان ينور الفانوس الزيت الكبير. Number 7. William Darling was about 50 years old. كان عمره 50 سنة. 8. Grace was about 22 years old. كانت حوالي 22 سنة. 9. Grace was a young woman. She wasn't ما كانتش wasn't very tall or strong. ما كانتش لا طويلة ولا قوية. 10. Grace had big brown eyes and soft brown hair. Number 11. Grace and her father had to shout to hear each other because of the noise of the wind and rain. كانوا لازم يصوتوا أو يتكلموا بصوت عالي عشان ما يسمعوا بعض. Grace put the big lantern in the middle of the room. Number 13. William wouldn't do anything if there was a shipwreck because his boys aren't there to help him. مش هيقدر يساعد أي سفينة محطمة لأن ولاده الصبيان مش موجودين عشان يساعدوه. وبكده انتهينا من درسنا شرح وأسئلة Chapter 2 من قصتنا Grace Darling. ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان كل الدروس الجديدة توصل لك. سلام.